إذا أهلا وسهلا فيكم بالجزء الثاني من الفيديو. طبعا زي ما حكينا لكم في الجزء الأول إن خلصنا كل إشي تقريبا. خلصنا الجدران، جهزنا ورقة العمل، جهزنا اللايرات. الجزء الثاني رح زي ما حكينا بدنا نعمل النوافذ ونجهز الأبواب والدايمنشن والهاتش. من غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج الأوتوكاد. إذا رجعنا لكم طبعا بالجزء الثاني. بدنا نكمل طبعا المخطط اللي عندنا. بداية نعمل بي لاين عشان بدنا نرسم أول إشي اللي هي الويندو، أو بدنا نرسم الشبابيك. فعشان نرسم الشبابيك بنعمل لاير، بنغير اللاير للويندو، نعمل set current، وبنرجع طبعا نعمل بي لاين، نرسم خط. هذا الخط راح يكون المنتصف علشان أنا أقدر أحدد المنتصف اللي أنا بدي أعمل له ترم. طبعا بنغير هاي الداش عشان نرجعه خط مستقيم ونعمله باي لاير. نعمل اوفست طبعا بدنا اياه متر، مترين راح تكون حجم الشباك، فبنعمله متر بمتر، متر من كل جهة، وبنعمل ديليت. بعدين بنعمل ترم، تي ار، ترم، نرسم ريكتانجل. بعدين نرسم الدرفتين، فبناخذ الميد بوينت بنعمل اوفست طبعا راح تكون عبارة عن 0.5 سنتي لكل وحدة. بعدين نرسم بي لاين، ناخذ المنتصف تبعها. بعدين بنعمل الترم. هيك أنا قدرت إني أرسم الشباك أو الدرفة الأولى للشباك. طبعا الشباك دائما بيكون عبارة عن درفتين، فهيك نكون عملنا الشباك. طبعا باقي المخطط نفس الإشي، نرسم الشباك نفس الطريقة. هون كمان نفس الإشي، نعمل بي لاين. طبعا بنمسح اللاين اللي رسمناه أول، نعمل بي لاين زي ما احنا ملاحظين. نختار منتصف الخط. بدل ما أنا طبعا أقوم أرسمها مرة ثانية، بعمل للخط أو الرسم اللي أنا رسمتها بعملها ببلوك، بسميها ويندو. بعدين بعمل أوكي، والآن بعمل كوبي، بعملها كوبي، بعدين كمان كوبي، بعدين روتيت. روتيت اختصار طبعا RO. نعمل موف، حرف الام، بنحدد الشكل. بعدين رايت كليك، بختار النقطة اللي بالنص لحد، طبعا نعمل ترم لهاي، نعمل موف، نختار النقطة من الوسط إلى الميد بوينت. هيك بيكون عندنا رسمنا الدرفة الثانية من الشباك. طبعا نمسح الخط اللي رسمناه علشان ناخذ المنتصف، وهكذا طبعا على كل الغرف. نيجي الآن لشباك الحمام. شباك الحمام طبعا ما بيكون
ما بيكون يعني مترين، فلذلك رح نرجع نرسمه من أول وجديد. نعمل بي لاين، نحدد خط، نعمل منتصف، نقطع ترم، بعدين نعمل اوفست. الاوفست رح يكون طبعا عبارة عن 50 ب50، لأنه رح يكون متر حجم شباك الحمام. بعدين نعمل ريكتانجل، نمسح طبعا الخط، بعدين نعمل ريكتانجل، نعمل بي لاين، نعمل اوفست 5 سنتي لكل جهة، نعمل ترم، نمسح خط المنتصف أو نعمل ترم من خط المنتصف، هيك بيكون عندنا جاهز. الآن بنعمل بلوك لويندو 2، بنعمل ويندو 2، بعدين بنعمل سيلكت اوبجكت، نختار الويندو، نعمل ار ريموف اني انا ما بدي الخطوط البيضاء. تمام، بعدين انتر، بعدين نعمل اوكي. هيك صار عندنا بلوك. تمام. الآن خلصنا طبعا الشبابيك. بعد ما خلصنا الشبابيك نيجي للأبواب. عشان نيجي للأبواب طبعا بنغير اللاير، نعمل لاير، نختار الدورز، نعمل set current، بعدين بنبلش بالأبواب. نعمل P line offset راح تكون 20 سنتي، بعدين بمسح الخط الأول، بعدين بعمل فتحة الباب الحمام دايما بتكون طبعا 80 تقريبا، من 80 إلى 90، فبنعمل offset 80، بعدين نعمل ترم، بعدين نرسم الخط الأول للباب، نعمل بي لاين، نطلع لفوق متر أو عفوا 80 على حجم الباب. بعدين بنعمل سيركل، اختصار سي اي، وبنختار من أول نقطة إلى النقطة الأخيرة، بعدين بنعمل الترم. طبعا الباب لازم يكون له سماكة، فبنعمل اوفست سمكة الباب تقريبا 2 إلى 5 سنتي، تقريبا 5 سنتي. نعمل بي لاين. هيك رسمنا الباب الأول، زي ما احنا ملاحظين رسمنا هيك الباب الأول. طبعا نعمل بي اللي هي بلوك، نختار دورز، بنسميها دورز، بعدين نعمل سيلكت اوبجكت، نعمل انتر، نعمل اوكي. احنا ما اخترناش اخر وحدة، فبنعمل بلوك مرة ثانية، سيلكت اوبجكت، بعدين نعمل انتر، بعدين نسميها دورز. طبعا وهكذا راح نعمل مع كل المخطط.
بعدين نعمل كوبي لنفس الباب، نعمل كوبي، بعدين بنعمل روتيت. في طريقة ثانية بإمكانكم تستعملوها، يعني بدل ما تعملوا كوبي بإمكانكم تعملوا روتيت، ولما تيجوا تختاروا الروتيت تعملوا كوبي، حرف السي تعملوا كوبي، هيك بيعملكوا نسخة ثانية بنفس الوقت. بيكون عامل روتيت، يعني بيعمل نسخة مع روتيت بنفس الوقت. نعمل ترم. الآن طبعا تقريبا قربنا نخلص. الشكل تبعنا بلش يبين. عندنا هون الباب، طبعا نعمل هون الباب، فرح ناخذ من هون متر، رح تكون في عندنا هون بي لاين، نعمل اوفست متر، بعدين بنمسح هذا الخط، بعدين بنعمل كمان اوفست برضه متر، بعدين بنعمل الترم برضه نفس الشيء مثل ما حكينا، بنعمل روتيت او بعمل كوبي من الجهة اللي فوق، بعمل سي او كوبي لحد النقطة اللي تحت. طبعا هاي المفروض تكون من الجهة الثانية، فعلشان نعملها من الجهة الثانية نعمل ميرور، نمسح أول جهة، نعمل موف، تمام. كاننا إن نعمل بي لاين 4. طبعا قبل ما نعمل هيك بعدين نختار 4 راح يعطينا الخط، بعدين نعمل ترم، نمسح الخط الأول، والآن بنعمل offset 15، بعدين نختار من المنتصف نعمل ترم. طبعا راح تكون في درفتين ومش بس درفة واحدة. أو قبل كل شيء بنعمل بي لاين، بعدين نعمل offset 20، نفس الشيء بي لاين، نعمل offset 20. هيك طبعا أنا بين عندي اللي هو الرسمة اللي أنا بدي أرسمها أو الباب اللي أنا بدي أرسمه. نعمل ترم، بنشوف طبعا الدايمنشن قديش 65، فبنعمل بي لاين، بطلع لفوق 65 سنتي، نعمل اوفست 5 سنتي، نعمل كوبي، او قبل ما نعمل كوبي بنوصل الخطوط بعدها، بعدين نعمل سيركل، بعدين بنعمل ترم، فخلصنا طبعا الخط الأول. وطبعا نعمل له بلوك، نختار الخطوط اللي أنا بدي إياها، بعدين نعمل انتر، نختار دور 3، دور 3، نعمل select object، اوكي. الآن بنعمل mirror MI اختصار، بطلع لفوق، نعمل انتر، نمسح طبعا الخط. الآن تقريبا هيك بلش يبين معنا المخطط. وعندنا هون طبعا الجدار لونه مختلف، فعلشان نغير لونه بنعمل تشينج، نختار الجدار، فقط بنختار الجدار، كمان نفس الشيء بنختار الجدار، نعمل انتر، نعمل بي بروبرتيز، بعدين نعمل ال اي اللي هي اللاير،
وبختار طبعا اللاير اللي أنا بدي إياه الصفر اللي هو لاير الجدار. تمام. الآن بننتقل للدايمنشن. بعد ما خلصنا الدورز وكل الأبواب بننتقل للدايمنشن. والدايمنشن راح يكون كالآتي. الدايمنشن علشان ترسم دايمنشن بطريقة احترافية طبعا نختار أول شيء اللي هو لاير الدايمنشن، نعمل له set current، بعدين بنعمل P line، نرسم خط تقاطع، بعدين بنعمل dimension، اختار لاينر، بنحدد من نقطة إلى نقطة، وهكذا طبعا بنحدد من نقطة إلى النقطة. من كل تقاطع أنا بختار نقطة على أساس إنها تطلع معي بنفس التوازن أو نفس الخط، كليتهم يكونوا معي بنفس الخط. كمان مرة نفس الشيء بنعمل P line، تمام. الآن بضل عندنا طبعا اللي هو الهاتش أو التهشير، فأنا بكبس LA اختصار لاير، بعدين بختار على الهاتش بحط set current، بعدين بروح بعمل H اختصار الهاتش، بعدين pick point، بختار الفراغات اللي أنا بدي أعملها تهشير. راح تكون طبعا للجدران. بعدين بنعمل بعدين انتر، بريفيو، انتر. وهيك طبعا بنكون خلصنا من الجزء الثاني من المخطط الأوتوكاد، وهيك بنكون رسمنا المخطط بالكامل، جهزنا ورقة العمل وجهزنا الجدران وعملنا اللايرات والأوسناب، وجهزنا كمان اليونتس أو الوحدات اللي رسمنا فيها، رسمنا المخطط وعملنا فتحات للجدران والنوافذ وفتحات للأبواب، وعملنا الدايمنشن والهاتش. هاي طبعا كليتها بشكل بسيط رسم مخطط من الصفر، أو هاي هي الأساسيات علشان ترسم أي مخطط على برنامج الأوتوكاد. إذا عجبكم الفيديو طبعا ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير، سبسكرايب القناة، تشوفوا فيديو جديد. سلام.